دائما، وهذا الشيء ماشي غريب عليه، الفنان ديالنا القدير والمحبوب سي سعيد الناصري اللي دائما تلقاو في مثل هذه الحالات الانسانيه. ولكن هنا السؤال اللي كيتطرح، علاش بالضبط السي الخلفي عيط لسي سعيد الناصري؟ في نظركم علاش السي الخلفي عيط لسعيد الناصري بالضبط، ما عيطش اسماء اخرى؟ سي سعيد، السلام عليكم. السلام عليكم، لاباس؟ انا شفت دموعك بعيدا على الكاميرا، كنا غير حنايا في الكواليس، بكيتي على السي الخلفي، علاش؟ كنا كاملين. أنا ما بكيتش على الخلفي بقدر ما بكيت على الفنانة كلهم. كاين بزاف ديال الفنانين اللي تيعانيوا بصمت، وتا واحد ما مديها فيهم، تا واحد ما كيسول فيهم، à part صاحب الجلاله الله ينصرو ملي كيسمع شي حاجة بحال هكذا. انتو شفتوا الموت ديال نعيمه المشرقي اللي داز بحال وكانها انسانه غريبة على هذا الوطن، لولا البرقيه السامية ديال صاحب الجلاله اللي صيفط ليها وعزا عائلتها ودعمها دائما ماديا ومعنويا، لانه هو اللي كيدعم الفنانة اللي يخطي علينا ذاك الرجل، الله يعطيه صحيحته. امين. فالسي محمد الخلفي كان وتصريحك، اسمح لي غنقاطعك، تصريحك كان صريح وواضح دائما سي سعيد الناصري. بغض النظر كنبقاو نسولوا الناس الفنانة وعلاش ما جاش هذا لهذه الجنازه، وكل واحد عنده عذره، ولكن سي سعيد الناصري كان دائما جريء وفي تصريحاته يعاتب على جميع الفنانين عدم الحضور ديالهم لا في الامراض ولا في الوفيات. كيف ما قال، شكون هي نعيمه المشرقي؟ واش عرفتوا شكون هي نعيمه المشرقي؟ راه عيب وعار، كيف ما قال السي سعيد الناصري في le blanc ميشيل.